الفيديو ده هنتكلم عن نورال الجزائرية واخر فيديوهات ليها نزلتها، وده هيبقى الجزء الثاني من فيديوهات نورال. لو متفرجتش على الجزء الاول كنت تخش على القناة بتاعتي وتتفرج على الجزء الاول عشان مطولش عليكم. هنشوف الفيديوهات دلوقتي، بس اتمنى قبل ما نشوف الفيديوهات لو انت مش مشترك في القناة اشترك في القناة عشان عايز اوصل 1000 مشترك في اقرب وقت. فاتمنى ان انت تساعدني في دوس لايك على الفيديو، مش هيخسرك حاجة، بس اللايك ده بيساعدني الفيديو بتاعي يوصل لاكبر عدد من الناس. وتحية من القلب لاهل الجزائر، وبشكركم جدا على التفاعل على الفيديوهات اللي قبل كده. ونشوف اول فيديو معانا. بجد نورال مش طبيعيه، مال عفويتها كده محل الفيديوهات بتاعتها. والله العظيم قلتها لواحده من فانز نورال في التعليقات، اجمل حاجه في نورال العفويه اللي فيها، الطاقه الايجابيه اللي الواحد بيحسها لما بيخش فيديوهات. توضيح بسيط، فانز نورال بالذات طلبوا مني كتير ان فيديوهات نورال تبقى طويله شويه. الفيديو ده هيبقى طويل عن الفيديوهات اللي قبل كده. كل اللي انا طالبه منكم ان انت تتفرج على الفيديو للنهايه قبل ما نكمل بقى الفيديو. وادي كمان فيديو مش فاهم منه اي حاجه، بس السؤال اللي بيدور في دماغي هنا وما تستغربوش لان شخصيه غريبه كده، اللي هو ممكن اكون بتفرج على حاجه ودماغي بتدور في حاجه تانية. السؤال اللي بيدور في دماغي دلوقتي، بسم الله ما شاء الله يعني بالشهره الكبيره جدا اللي شفتها عندها، هي بقى كام سنه؟ صراحه حاولت كتير اخمن ومش عارف، وكالعاده هطلب منكم ان انتوا تعرفوني في الكومنتات. والله العظيم فانز نورال دول والله العظيم انتوا احسن حاجه في الدنيا. ليه بقى؟ تقريبا كل معلومات نورال انزاها ما اثروش معايا ان هم يعرفوني كل حاجه في الكومنتات. جبتي الجمال زينك انت يا سلام، مرة واحدة شفتك حسيت انا بالغرام. من جبتي الجمال زينك انت يا سلام. وانا ليه حاسس نورال والله العظيم مش قصدي حاجه وحشه، زي ما بنقول عندنا في مصر كده عايشه الحياه بالطول والعرض، يعني خروجات وفسح واغاني وتيك توك، يعني مديها الدنيا بالجزمه يعني. والله العظيم مش بحسدها، ده احساسي اول ما بشوف فيديوهاتها. واقول لكم على سر كمان، فاكرين في الجزء الاول بتاع نورال لما قلت لكم ان في فيديو ليها مخصوص اتفرجت عليه اكتر من 15 مره؟ الفيديو ده لحد دلوقتي انا بتفرج عليه، لحد دلوقتي بتفرج عليه. مش عايز حد يظن فيها ظن سوء ان انا ممكن اكون بقول عليها حاجه وحشه، بقول لكم لحد دلوقتي لسه فيديو واحد بتفرج عليه كل شويه. جبتي الجمال زينك انت يا سلام، مرة واحدة شفتك حسيت انا بالغرام. من جبتي الجمال زينك انت يا سلام. اهو ما جبتش حاجه من عندي، لسه بقول لكم عشان الحياه الرفاهيه وكده، حمام سباحه وحركات اهو. فانز نورال حابب اشكركم على حاجه كمان، حاجه كانت غباء مني بس انتوا تقبلتوا الموضوع عادي وفهمتوني. كنت بفكر نورال هي نورين حريق، تفكر ان الاثنين نفس الشخصيه. في ناس كتير بتطلب مني نعمل الجزء ده عن نورال، ناس تانية بتقول لي اتكلم عن نورين حريق. فكر نفسي ذكي واقول لهم في الكومنتات يا جماعه اعمل اوريدي في جزء اول عن نورال. الناس فهمتني وقالت لي ان دي شخصيه ودي شخصيه تانية. اتفرج على الفيديو للنهايه عشان هكلمكم في موضوع يخص نورال ويخص نورين في اخر الفيديو. نورال من كتر عفويتها دورت التيك توك، خدتش بالها اصلا العصير وقع على التيشيرت بتاعها وبوظه. طلع التليفون وصور ونزل، شغله بالها بقى شكلها طالع حلو في الفيديو ولا لا، في حاجه غلط في الفيديو ولا لا. نورال الماده الخام العفويه، هي عفويه بشكل مش طبيعي. وقبل ما حد يكتب لي كومنت وحش، انا اصلا كمحمد بحب الشخصيات اللي كده اللي بتكون عفويه اصلا. قبل ما تقفل الفيديو دلوقتي حابب اكلمكم في موضوع يخص نورال ويخص نورين حريق. ايه رايكم في فكره ان انا اعمل فيديو تحدي من نورال ونورين، اجيب الفيديوهات بتاعت دي ونجيب الفيديوهات بتاعت دي في فيديو واحد، نقيم ونشوف مين اللي فيديوهاته احسن. عايز اعرف رايكم في الكومنتات. الفتره اللي جايه كل فيديو احط فيه كومنتات الفيديو اللي فات. انت لو حابب ان الكومنت بتاعك يظهر في الفيديو الجاي اكتب كومنت دلوقتي على الفيديو ده، اي كومنت وهيظهر في الفيديو الجاي. كل التحيه لفانز نورال، كل التحيه لاهلنا في الجزائر كلهم. دلوقتي بفكرك لو انا انت تشترك في القناه، عايز اوصل 1000 مشترك في اقرب وقت، ولايك للفيديو عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. بس كده اشوفك على خير احسن ناس في الدنيا. سلام.